هاي النقره. اي والله انا اقول هاي مالتي هاي، وما عندي هاي، ما بيها من هذني، هاي ما بيها زين. ما بيها دواسات. ما بيها دواسات، هي مكسره. هاي الناس صدقت علي. وطوني اياها. وهاي شوفوا. ابو الايجار قلت لي. ابو الايجار اجاني الي. طلبك شهرين. طلبني شهرين. قمت بعت الثلاجه مالتي اشرب من عندها مويه والله، وشلت وطيت هي. قال اي والله، قال لك يومين مهله. زين تفرق لي الشقه مالتي وشيء. عمي وين اعطي وجهي؟ وين اروح انا؟ الرسول عليه افضل الصلاه والسلام يقول: من بات شبعانا وجاره جائع فهذا مو مسلم. صح والله. زين من هو المن؟ زين انت هسه من بعد الثلاجه شلون؟ ماكو والله. شلون تشربون ماي هسه؟ هاي العالم تعطيني تصدق ها خاله. اي جاب هدفها هنا يمي. ايوه هذا حيره حيره. الله ما يحير. لا والنعم بالله. ما دام لو خليت قلبت. والنعم بالله والله، والنعم بالله. والله علي كان نقبل بحلقه يجي يدق الباب ويعطيها. والنعم. سلام الله عليك ابو الحسن. لا تبكي حجينا، لا تبكي. احنا ما نريدك تبكي. هاي ما شهر. والله البارحه حتى عايشه ما متعشي. زين والله. ليش؟ ما عندي من يعطيني. استغفر الله. من يعطيني يا رب، من يعطيني. هاي مال شهر الثاني. انعم الله عليكم والله يكثر من امثالكم. بعد ايش تامرنا؟ ما عليك ظلم، بس اريد فشيله النخل بيها، هاي عربانتي مكسره وما يصير. يقول اذا نلحمها بعد ما تنطبق. اها. والله. هاي اشتري بيهن عربانه جديده. هاي 200,000. اي. يجيب لك عربانه جديده. والنعم منك. هي جديده ب100. اي. هاي اشتري بيها عربانه و100 مصرف لك. والنعم منك. تأمرني بعد بشيء؟ ما عليك ظلم، اسال الله. ادعي للناس اهل الخير، انا ما لي علاقه. اي والله اسال الله انه يعطيهم الصحه والعافيه. اي والله. محمد بحق دم الحسين الساحه على ارض كربلاء. انا خادم. خادم ربك. تأمرني بعد بشيء؟ ما عليك والله. هاي شوفتك هي كلش كافيه. انا خادمك. خل احبك. فدوى روحك، رحمة الله على والديك، انا خادمك والله. لا تبكي بالعكس. احنا ان شاء الله. ان شاء الله اللي نقدر له ولا الله يقدرنا عليه ما نقصر به. رحمة عليكم يا بي. رحمة الله على والديك. يعطيهم الصحة والعافية بحق الزهرة. سلام الله عليه، سلام الله على الزهرة. ان شاء الله، ان شاء الله اللي الله يقدرنا عليه ما نقصر بحيل الله. حشاكم من القصور. انا خادم والله، تأمرني امر. تأمرني امر. انا خادم. يا حبيبي يا ابوي. بعد تأمرني بشيء؟ صحة وعافية. في امان الله. الله محمد وعلي وياك. في امان الله، واعذرونا من التقصير خاله. في امان الله، في امان الله.